وكي دايرين نصر. هي راه قال لك ثلاثة اللي كسبهم يكسب المليح، الخيل والسلاك والنساء، وقال لك اللي بقى في الدنيا راه دايز كيريه. وفي هذا الفيديو ناصر الرما جبنا لكم واحد الفراجه ديال واحد الرنب مع شي سلاك عربيين، وحكموا عليها ناصر الرما في القصيدة، ولكن هي حكمت عليهم في البطالة. وغنخليكم ناصر الرما مع هاد الفراجه ديال الرنب مولات البطالة اللي حكمت على السلاك، وقولوا لي شنو هو كاين في ال commentaire. وتحية لناصر الرما، وتحية لخويا فؤاد ناس طنجه، وتحية ياسين الحرش، الناس اللي كيصيدوا الرنب وما كيضربوهاش بالعقاد.